Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعلنا هذا اللي دحان لكم دحان حاضركم من العالم ذا اللهم سمعتنا سلام ناخاتكم يا اخوان زي مايكروفون ميديا حدش صغنكم قعمانكم على احنا مساهم وانا كل شعب المستي نازويت سبنا اكال كوين تقصلوا سبسكرايب زيقوركم سبسكرايب قوروا لايك اند شير نغيركم نخصموا ون خبرنا قدمكم سبسكرايب قبروا سمعتي لايك مقبارون ايت رسعوا هذه جميعكم لايك تبل متواق ኣይትረስዑኹም ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ እዩ ካሊእ ምንም እናሓቶ ነገር የለን ከም ትፈልጥዎ ማለት እዩ ዚናልኩም በኣርከስ ሕፀር ዝበሉ እዋናዊ ዝኾኑ ዜናታት ብዙሓት ይወፁ እዮም ዘለው ንዚ እውን እዩ ሰብስክራይብ ግበሩ ንብለኩም ዘለና ብጣዕሚ ኣገዳሲ ዝኾነ እዋን ኢና ዘለና ኤርትራውያንም ኩኑ ተጋሮም ኩኑ እና ካብቶም ዘለውና ሕፀር ዝበሉ ማለት ሓፀርቲ ዜናታት ዓብዪ ሓደሽቲ ሽማግለታት ንትግራይ ንብለለና እንታይ ማለትና እዩ أبي أحمد أو زلعة فرح نجن يزني سمعته وجء خيل العالو بتعمي فرح يزني بتم بتجازر زربي لنا بزعه وخن نقرأكم هنا قالي زحجوس نتقادل تتقرأي وكعمنته سراويت نعدو زقلقلة سراويت تقرأي تو وقعتم زسعنه تقادل تتقرأي أنت نقولت لنا كلهم تقادل تيوسعيو نايت عسر شوعت عمتون ناي كلهم يوسعيو ساتم تزيها اللون دق تقادل تتوهيله بزوح نجر بتجاز حقوس النجر نسمع لنا بفله هذا عبي نجر معراب تقراي إنا نلزلنا نشوخن النجركم منا خالي زحقوس كعامنا إيرتران تقراين سودان ون حاويسو بالحريقون ناس فعيز خيد سمعتي زحقوس نجر نرى لنا بزح نجر متحوارات يكايد اللي زيوم كالتنا اللون أيام كشعب مجرش عم سنة صنيحهم سمعوه سؤالنا أتوز أي نبل نحن خم تفلتوه نتنا نعيبالتنا رئيتو نهابنا أو زي حد ساعات قال لما لينا الحكم بفلاي بإثيوبيا زلهم داتا خبيرنا يسلت تقولوا بتخالمت الحسرة بلنا أنا نمس أمه الشعب مجرش عن سمعوه أتوز أنت لكم وانا قم نجر يملتكم ولا مالتيو أبيكم وانتو نسخاتكم تدلي وحبريتها يتسمون تنحت صرت فيديوهات وديهم تاريخهم وين قد كل ملؤ حبريتها هلوكم مالتيو جاف حيس كام الزراب معيو كل سامع خايز في الرد زين نقولكم في زرزر نحلف حبرنا نسمع أي سمعتك شعب مجرش عن نقولكم أو نحلف باركس بتوناي عبي أحمد نجمر بتوناي عبي أحمد كم تقدم هذه في تزحلف فيديوز نقرناكم عبي أحمد انت كان كنت له شماغلتها هاونيو شماغل لها عم بعلو قطعها سدد يدلن وي حبرات أوروبا وي أمباسادرنا أمريكان تليو وي حبرات أفريقيا نقولي لمن يبو آتم غيري شماغل للسدد قدم هزن تايغير نير لناكم أمباسادر في الساس قدمكم زولو تلمينو بيزاخاتو هيلو خل دي نقر تغيرو ناشن نفكو يلس لز حسبه بمنم تأمر يخونن كما غيرنا إنا نحنا سيطانن ملآخن دبا حادي نبر إيوم سقلماتن برهان بحادة دخمي نبر إيوم إلوخن دي نقر ميل نيرو دحارقن مستدكارة مستقاتكتا منم نقر كشن نفكم زي خيل سلز رأيو شوام قولن نيلو كالاي أف تقراي عبي زغوانا قبن جنوسايد إنا تفتسن مسلز نبرا سقلنا إدنا نقرنا نتأمرنا سقلنا نرأي نيلم عصرتنا أفريكا عدتات أف بريزيدنتات نبر بريزيدنت منزل لوم من كسقاس مس جمرو اوزم سبازياتهم اندحر جميرهم كقالوا عنا ايام بزيون نشنفلنا سلازخنا خينا حبرات افريكا بعلو شماغلتات الشماغيلو ناي افريكا شجر بافريكاويان كفتح اللو إلكم نمنتخنا قدمهم تفوت تعاملوا زولنا يخجبر زخيل سب دليلوني مصافحة محمد فاقي نيجيريا نبر بريزيدنت زنبره أبو سانجو كم زحارية تستوصيو بدريون ني أهورو كينياتا تناي كينيا بريزيدنت زنبره نو بتقراي أنفت نسووني وسختو هيلو مانياتم تقراي كورتي فير زخوانا سبيجي يأمنو سلو زنورو نسو ون كأتر لو يلو تقراي وانت زاري وياو شمقل الناس تقبره
ያው ዝቀረየ ታሪክ ትፈልጥዎ ኢኹም ኣብኡ ኣየደንጉየኩምን ሕዚ እውን ንሳ ተደገመላ ታሪክ ባዕላ ተደገመላ ሕዚ እውን ኡሁሩ ኬንያታ ንዙ ሽምግልና ኢሉ እንተይኮነ ንተዓዛቢ ኮይንካ በይዛኻ ንዓልና ኢሉ ሎሚኑ ወርቅነህ ገበየሁ ከም ትፈልጥዎ ኦሮሞ እዩ ናይ ኢጋድ ሓላፊ ኮይኑ ዝሰርሕ ዘሎ ኣብ ጅቡቲ ቢሮ ዘለዎ ምስ ኡሁሩ ኬንያታ ከዓ ዓመት ዝጠበቐ ዝርክብ ዘለዎ እዩ መቸም ኩሉ ናይ ባዕሉ ድኽመት ኣለዎ እንድዩ ብዙሕ ነገር እዮም ዝቀባበሉ ናብ ኢትዮጵያ እንትመጽእ ብኩሉ ነገር ተዘጋጅሉ ይጸንሕ ንኡሁሩ ኬንያታ ናብ ኬንያ እንትኸድት ኣሎ ወርቅነህ እውን ኩሉ ነገር ተዳልዩ ዝመልጽ ሕዚ ንሕብረት ኣፍሪቃ ዓብዪ ኣሕመድ ተዓዘብቲ ክኾኑ እገለን ይምጽኡሉ ኢሉ ባዕሉ ይሓሪቦም ናብ ኣዲስ ኣበባ ከይዶም ናይ ሕብረት ኣፍሪካ ወኪልና ኢና ኢሎም ኡ ይቐኑ እዩ ኣብ ኣዲስ ኣበባ እናሃለወ ግን በይዛኻ ሸምግለኒ እዚኦም ፈተውትኻ እዮም ናይ ትግራይ መራሕቲ ኩሎም ናይ ውድብ ሕወሓት ብፍላይ ብጣዕሚ እዮም ዝፈትውኻ እሞ ንኣኻን ናይ ሩዋንዳ ፕረዚደንት ፖል ካጋሜ ብጣዕሚ እዮም ዝፈትውኹም ዝጠበቐ ርክብ እውን ምስ መለስ ነይርኩም እዩ ስለዚ በይዛኻ ንስኻ ሕዚ እውን ንሸምግለና ውግእ ኸይለዓል ውግእ እንድሕር ተልዒሉ ብኩሉ ነገር እናሰፍሐ እናፀበበ እዩ ዝኸይድ ዘሎ እቲ ሰላም እናተሰኣነ እቲ ውግእ እናሰፍሐ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ብዙሕ ከዓ መርክባት ይገብረሎ ምስ ኤርትራ ምስ ሱዳን ካብኡ ሓሊፉ እውን ምስ ሰፊሕ ነገር ይካየደሎ እሞ በይዛኻ ሸምግለኒ ኢሉ ሓቲትዎ ከም ዘሎ ተፈይጡ ኣሎ ንኡሁሩ ኬንያታ ኦረዲ ንኦቦሳንጆ ኣናውሒናሉ ኢና ኢሎም እዮም ናይ ቀርን ኣፍሪካ ይብልዎ እምበር ናይ ትግራይ ነገር እዩ ሰማዕተይ ትግራይ ጦርነት ጠጠው ኢሉ እናሃለወቱ ግዜያዊ ምምሕዳር እናሃለወ 3-4 ዓመት ሓሊፉ እንድዩ ምንም ነገር ኣይነበረን ምንም ንኦላ ኢሉ ንፋኖ ኢሉ ዝገብሮ ነገር የለን እንኳን ንኻሊእ ንቀርን ኣፍሪካ ንጅቡቲ ንኬንያ ንገለመለለ ይቕረና ናይ ሕብረት ኣፍሪካ ናይ ቀርን ኣፍሪካ ኢሉ ዝሸምዎ ናይ ኣሜሪካ መንግስቲ ናይ ቀርን ኣፍሪካ ኢሎም ዝሸምዎ ናይ ሕብረት ኣውሮጳ ናይ ቀርን ኣፍሪካ ኢሎም ዝሸምዎ ንትግራይን ንኢትዮጵያን ማለት እዩ ይፈልጥዎ መን ይተሓያል እዩ ናይ ዓለም ማሕበረሰብ ብፍላይ ዞም ምዕራባውያን ዞም እንነብረሎም ዘለና ኣነ ዝነብረሎም ዘለኹ ኣብ ኣሜሪካ ተሰማዕነት ዝህልወካ ሓያል ዝኾነ ጡንቻ እንትህልወካ እንተሎ እዩ ሕብረት እንትህልወካ እንተሎ እዩ ስለዚ ሕዚ እውን ላዕልን ታሕትን ይብል ኣሎ ሸምግሉኒ ኢሉ ላዕልን ታሕትን ይብል ኣሎ እና እስቲ ውጤቱ ክንሪኦ ኢና ንቐፅል ሰማዕተይ ናፍቲ ዝቕፅል ካልእ ትዝሕጉስ ንተጋደልቲ ትግራይ እንብሎ ዘለና ኢና ሰማዕተይ እዙይ ብዝምልከቶም ኣካል ኣብ ትግራይ ዘለዉ እውን ብዙሕ እናተዛረብናሉ ኢና ዘለና ተጋደልቲ ናይ ትግራይ ተጋደልቲ ንዓዶም ኢሎም ኣካሎም ጎዲሎም ዕድል ገይሮም እውን ምንም ነገር ዘይተወቁም ይኹን ዝተጋደለ ብቻ እንተስ ይወቃዕ እንተስ ብሂወት ይሃሉ እንተስ ብሰላም ይሃሉ ብዘየገድስ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ሰፋሕቲ መሬት እቱ ንመካናይዝድ ገይሮም ካሓርስዎ ንኢንቨስተራት ዝወሃብ ዝነበረ ንተጋደልቲ ትግራይ ክወሃብ ኣለዎ ተሸንሽኑ እዚ ዝምልከቶም ኣካል እውን እናተዛረብና ኢና ዘለና ይኣምንሉ እውን እዮም ዘለዉ ንኣብነት ኣብዚ ኣብ ኣሜሪካ ዝዓዲ እዚኣ ኣሜሪካ እምበሉ ኣውስትራልያ እምበሉ እቶም ፀዓዱ ናይ ኣውሮጳ ዓዲ እንትኸዱ ተለዉ ንሕና ኣብኡን ስለ ዝነብር ተማሂርና ኢና ታሪኹ እንታይ እዮም ዝብልዎም ነይሮም እቶም መራሕቲ ናይ ሕዚ ንኣብነት ካብ መጀመርያ ናብዚ ናብ ኣሜሪካ ዝመፁ ካብ እንግሊዝ ወይ ከዓ ካብ ዩናይትድ ኪንግደም እንትመፁ እንተለዉ ሰፊሕ መሬት ከም ዘሎ ብጣዕሚ ህልም ዝበለ በረኻ ጫካ እዩ ነይሩ ውሑዳት እዮም 7 ዝኾኑ ብሄረሰባት ነይሮም እዮም እዚ ዝነብሩ ንሳቶም ቅድሚ ምምፅኦም እቶም ኢንድያን ዝብልዎም ዘለዉ ምስ ህንዲ ምንምርክ ዘለዎም ኣይኮነን ናይ ህንዲ ዓይነት ፀጉሪ ከለር ስለ ዘለዎም ህንዲ ዝኣተዎም መሲልዎም እኒ ኮሎምበስ ኢንድያ ሬድ ኢንዲያንስ ስለ ዝበልዎም እዩ ዝበሃል እምበር ምንም ርክብ የብሎምን ግን ሲቱ ዋና ናፍቲ ፖይንትና ንመለስ እሞ ናብዚ እንትመፁ እንተለዉ ከይድኩም ዝኽፈል ከፊልኩም መስዋዕትነት ከፊልኩም ዝኾነ ነገር ገይርኩም ጥራሕ እንተሒዝኩምዎ ሰፊሕ ልሙዕ ዝኾነ መሬት ዓዲ ረኺብና ኣለና ኣልምዕዎ ክንወኩም ኢና ኩሉ ተኸፋፊሉ ተባሂሉ እቶም መጀመርያ ዝመፁ ብጣዕሚ ብሰፊሕ መሬት ዝወሃቦም ነይሩ ሕዚ እውን ኣብ ምዕራብ ትግራይ ከምኡ እዩ ክግበር ዘለዎ ማንም ተጋዳላይ ማንም መንእሰይ
حالف اللي يخون يو أتقال حلي زحرس حارسة زحسب حسيبة عرب عند خيدة قلما لخابز بل تقاديلو مسوقت النت كفيلو ويك عامي مسألو ندحر تفيلو مريتنا ندحر لغيقم معراب تقراي تخفافيلو نتقارب بزوح من اسي أو سفيرو خوالد اللو سفح اللو سفح زخونا بزوح زخونا قطره اللو زخيل لمع زخونا مريتيو كفافل اللو ازي بزلع على خونت أب سراويت تقرايم زلو لعلوات أززتي أب مريحنت زلو ناي تقراي مرحت زلوون نأمنا يمينا زلنا ذي سرحيو انكاف نابكالي اتخدو يهولو مع مريتكم انيهو تاريخاو مريتكم ايو حقاو مريتكم ايو كيدكم املسوو كلو توزلو أم معراب تقراي زي اللهافتي نبرت يلن ورق اللو دورولو انسسالو لمع زخوانه سفح حريس كذا يودا مريت اللو تمريت كفافل نتقادلت نتنولتلنا كوس تم تقادلت توصلوا بطعم وحديو كل التقام يتوالى انت خونه ايو معناتهم سفحيا سفح ملمعيو تمو مصيام سفي رمزنو اباريرو بعلو نحلوه ناتينت تسمعوه اب ازقمط منئسي وليدو خبيدو زسفحفح منئسي كفتر اللو تبهيلو كلنا امنا اللي يزلو سلازي نزوي قدس زخونه علامه نزوي نزل ألم معراب تقراي مانم كم زي تنكفح حاصر كوين زحلوا منئسي بعلو خبهز أنو تجميرو كلنا تخلخل أوزي كوم إيلو أوزي أمريكا كوم إيوم غيرهم هذي دحر عسرت حمشته دحري هو دحر عسرت حمشته عسر شدشته معلتي 350 عامت كمول أي ناس عند خوز خون زي أمريكا جنا والعي كل عادي جنك هزوني يخفلوا اليوم ما نم كي يمصم سفات مريتيتهم عرستو تتريو ما وزعد بتاع سف في مريتيتو حيزم تم جمر هذا مص حول الدم شو عتزرهم شو متزرهم هزون كم أخوون اللو تجري أم معراب تجري نمعراب تجري كجالسية عدي حراخوسية هزبي كملسية زبر زلو نكافتم إنفسترات كابز توصلوا إنفسترات وسيدكا كلهم مني دمك زودو كنا لمعين على مزوسدو سفح مريت دينا مرن نسو عيال مع خان توهيلكو يبصرتنا يصل مسرس زخونه نسو نتقادل تخفافل اللو ايو نبل زلنا عبد معراب تقراي زلو حافتن نبرتن انحلو تطنقيقم نخطقملو نبعلتهم طرح انت يكون نملو ناي تقراي حزب خطقمو زخلو نا او هيدم نبرتن تتوهيوم ايو مبر سلسة 4 زخونو تمريت حيزمو كاو صراحتني خوينكم صريحكم كتولعوكم زبحال نجر كل يبلن ناي ودب زبحال نجر كل يبلن او زلمع كله او السراح كله نتمو نبرتي مسوقت النتكفيل من اوز خدو كم يخون زلو ازي تفاتينو زسرحيو هذا عد ما يكونن اب سلسة 4 عد نتقصلكم لنا استراليا تبلو نيوزيلاند تبلو اب امريكا وزي تولو اب لاتين امريكا زي كل يوم سباني كاب سبين زمصو تولو كاب بورتغال ناب برازيل كيدوم زنبرو زلو تولو زي كل يوم كم غيرهم يمحي زموت مريت يوم مريتهم ناتهم زي كونه ازي جن مريتاوي مريتنا ناهي بعلتنا حقاوي زخونه اب تاريخم بي حقم ناهي تقراي مريت زخونه إنا نبل زلنا سلازي ازي بسفحهم نسرحلو بسفحهم بقلسي بأواج كم زوز أي تتراطروا قربا معلتي سلي زعقوسيو كلهم كم هدا من الدسابة خيركا كابلومي كاب صباح لهم أسروني أطفوني ناب طورنت حفيسم وسدون نوالكم ناي عبي أحمد دمكلو خوينكم كاوتموتو نعدهم نعو أو عدهم مسيقهم تيوعلكم تحادركم تغاري حبيرم يوم تبهال تلو حاندي تقيت انتي تتوكوستي مصيالو انت بهال تلو هادي مخيديو كاب هز جميل جقا بجقا خوين انيهو ني ساموراي يغري اني ناي حبرة افريكا يغري ناي حبرة اوروبا يغري حبرة ناي امريكا امباسادرات يغري قبل ما نعيوز انيهو ازي نوالكو نافتو ناي ارتران سودان تقراين خوصلكم سمعتي بتعمي اقداس زخونه صمدو زي عريدوهم افريحوهم يزلو تقراي كعام متنفس رخي بيازنيا بتاع عبي سراحيو ونت نمزرا عبي
مجمريا غزي أوزي حدا ناي تግራይ ኮነሬል ተጋዳላይ ዝነበረ ዓዲምና መጺና አምጺና አይ ሙሉ ትግራይ ሒዞም ሞተ ዝኾኑ ኤርትራ መሐሸ ንምንታይ በቃ ሓመቀም ጸበቀም ተዘራሪብና ይኹን ገለም ኢልካ ይኹን ጽቡቕ ዝኾነ ንሮኽ ነበር መኻአለ ሁሉ ነገር ዝተማለአ ምኾነ ነይሩ ሁሉ ኤርትራውያን እውን ተጋሩ እውን ዝተወሰነ ግዜ ጋዕገር ጨም ክብል ነይሩ ብድሕሪኡ ግን ጽቡቕ ክኸውን ነይሩ ኢሉሲ ንምንታይ ከምዚ ኢልካ ተዛረብካ ኢሉ ዘይተባሃለ ነገር ይነበረን በቃ ድሕሪ ዝጠጠው ክብለሉ ውግእ ዝበሃል ክፍጠር ይብሉን ሓንቲ ጥይት ናብ ኤርትራ ክትኮስ ይብላ ሓንቲ ጥይት ካብ ኤርትራ ናብ ትግራይ ክትኮስ ይብላን ኢሉ ዝተዛረበ ኣብዚ ኣብ ማይክሮፎን ሚድያ እዩ ቅድሚ ጽምዶ ቅድሚ ቃል መሃብ ቅድሚ ማንም ኣወልም ይኹን ማንም ይኹን ቅድሚ ምንቅስቃሶም ዝተዛረበው እዚ እንዲሁ አርካይቭ እዩ زيحنا أنا ترى حزول يكون أمسينا بمسرجة خنا رأيكم نخلينا از كم مخانة أباي كم مخانة إن هزجن بزل على هنا سبوق نجار يسرح له زي أطلو زي وسأل له خمسي جبر له أين لكم من أي تكمن يا أي تكمن نستوى السنة زين إحنا حزينا جنك هذه كم تنايك أدم يكون بتاع بزحشة هنا تيجنيه أب تكره أبي يرتراون يرتران تبلتنا أنت أيو ኤርትራ ክሻዕ هذا عبي أحمد زي ورا راس قيل زنيه صوم دسلس تجبر أيو تجراي كشع هذا عبي أحمد مصي زي ورا راس زنيه صوم دسلس تجبر أيو سودان أتريفو وازنيه خم بتتان صوم دسلس زل أيو زرزر متاو كوي بلنان بزح نجار زكاية زل سمعتي سلزي بتعمل زح جوسو نجارات النو يوم أيهم هزون كن دقاقيمة كسر حلوون إيه أجايش نامس أخون كزار والإيه زخسمرو اللي زدلقن من إساي زخونكا نعاه نفتلو مريتكا خيدكا حراوصيخا تدوليو تأكل زأكل مريتكا وسط أبيتم زلخا ولا أمريكا هالو أوروبا هالو أبيتم هالو نعاه إدكاأتو مسواتن مخفال تدالو أو مساعتخاون زمتسخت كالاخال زقجوخن كاوغا تدوليو زأكل مريت وسط علمع صريحة نبعلخا خيلكا ني خالقتون قلب أترف بلصق ولد توالد بزح زينا نبل سمعتي زي كلكم تقابلوا كلكم سرحوا له سمعتي كلهم ميديا زلكم كلهم دولكم كعامة خطنا تدليو كتسفحفعوا كتلمعوا تدليو نجار نتليو دول لنا ياخم زين نوالكن هذا وزي أهل النخش عزقت سلق زي سلام دعانوا على دهان دارو تشاو